بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه كيفاش نصايبوا استمارة إلكترونية عن طريق جوجل تعطينا واحد الانترفاس فيها يمكن نصايبوا دي فورمولير نيميريك بشكل ممتاز. دونك أول حاجة غادي نمشي نفتح جوجل عندي في التليفون، غادي نمشي لا زون دو ريشيرش نكليكي فيها ونكتب لي فورمولير جوجل. سبق لي كتبتها بعدا. دونك فوالا اون فوا نسيزيها غادي نمشي نكليكي على لو بوطون بلو داكور اللي فيه المكبره. تري بيان. دونك تعطيني النتائج البحث. اول نتيجه عطاني اللي فيها العنوان بالخضر www.google.com forms. هذاك هو العنوان اللي بغيت غنكليكي عليه. فوالا هو تعطيني الانترفاس كريي دو سوبرب فورمولير، وهذا صحيح لان جوجل تعطينا باش نصايبوا استمارات بطريقه احترافيه وممتازين وسهلين. غادي نمشي لو بوطون اكسيدي ا جوجل فورمولير ونكليكي عليه. دونك فوالا هو تعطيني الانترفاس ديال الفورمولير. هو في الحقيقه ما تيدخلش الانترفاس مباشره، لان اول حاجه تيطلب اسم المستعمل والرمز السري، النون دوتيليزاتور والمود باس، حيت سبق لي دخلتهم هما راه مسجلين عنده هنا ومتوفر على هذه المعلومات. داكشي علاش ما سولنيش عليها، ولكن بالنسبه لكم ربما غيسالها وخصني ندخلهم. اول حاجه خصني نعطي السميه ديال الفورمولير، هو مكتوب فورمولير سون تيتر، نكليكي عليه. دونك غادي نكتب في الكلافي ديالي بشكل عادي، مثلا غادي ندير انكيت سور لي ريزو سوسيو، انكيت سور لي ريزو سوسيو. فوالا انكيت سور لي ريزو سوسيو. وهنا كاينه واحد ديسكريبسيون ديال الفورمولير، يعني خصني ضروري نشرح داك لو فورمولير علاش كيهضر، لان داك الانسان اللي غادي توصل به في البريد الالكتروني خص تكون عنده واحد الفكره علاش غيليق هاد لو فورمولير او شنو هو الهدف منه. دونك غادي تلاحظوا معايا لتحت كاين عندنا واحد المجموعه ديال الادوات مهمين. يمكن ندخلوا اون نوفيل كيستيون، يمكن ندخلوا دي كيستيون سابقين من فورمولير سبق لي صايبته، الا كنت صايبته راه يمكن لي نستخرج الاسئله ديالو ونجيبهم لهنا. يمكن لي ندخل واحد لو تيتر، يمكن لي ندخل صوره في وسط الفورمولير. وهنا ايضا في الاسئله في هاد لابارتي اللي كيعطيني باش ندخل الاسئله كيعطيني حتى الا بغيت ندخل في وسطها صوره، وكاين الفيديو، وكاين الا بغيت ندخل سيكسيون. هاد السيكسيون مهمه بزاف لانها كتقسم وكتنظم الفورمولير، وفي نفس الوقت باش مزيانه ملي تيكون عندي مجموعه ديال الاسئله الا بغيت نصوتي واحد السؤال على حساب الجواب ديال داك الشخص اللي غيعمر الفورمولير. تري بيان. دونك غادي نكتب مثلا السؤال الاول، غنكليكي في كيستيون سون تيتر. فوالا اول سؤال مثلا غادي نسول على لو نون. فوالا تري بيان. كما كتلاحظوا هي البلاصه اللي مكتوب فيها او الشكل اللي كاين هنا ديال الصوره، هي هاد لابارتي. الوغ هنا كيسولني شنو غادي يكون في هذا السؤال او الطريقه اللي غادي تعمر بها هاد المعطيات. غادي نكليكي على شنو غنلقى. الا بغيتو مثلا يعطيني غير واحد الجواب قصير غادي نختار ريبونس كورت. بغيتو يعطيني جواب طويل نختار باراغراف. عطيني لي شوا مولتيبل، الا كان عندك مجموعه ديال الاختيارات كازا كوشي باش يكوشي مجموعه ديال الاختيارات او ميم طون، بحال هاد مثلا هاد الشوا مولتيبل عنده اختيار في حاجه واحده، كازا كوشي بزاف الاختيارات. ليست ديرولونت الا كانت شي ليست مثلا غادي يلاه يختار فيها. امبورتي فيشي مثلا الا بغيتو مثلا يصيفط لي حتى التصويره ديالو، فاش كنعطيه هاد لوبسيون ديال امبورتي فيشي ملي غيتوصل بالفورمولير غيعطيه بوطون غيكليكي عليه باش يتيليشارجي لا فوتو. اشياء لينيير الا كنت مثلا غادي ندير واحد التنقيط من 1 ل5 مثلا شي برنامج. كذلك هاد غري اشوا مولتيبل كيعطينا بحال هادو تماما، غير هي كتكون غري كبيره. دابا مثلا تنكتب كيفاش كتشوف فيسبوك بيان تري بيان اسي بيان، انستغرام تري بيان اسي بيان بيان. دونك كيكون عندي مجموعه ديال لي كاز لمجموعه ديال الاسئله. دونك كاين ديال هاد لي شوا مولتيبل، وكما قلت هاد لي شوا مولتيبل كيسمحوا لك بحاجه وحده بحال هادي غري دو كازا كوشي كيسمح لي ببزاف ديال الاختيارات، او لا يكون الجواب على شكل تاريخ او ساعه. بون انا مثلا طلبت لو نو غادي نختار ريبونس كورت. فوالا تري بيان. الوغ هنا يمكن لي نسوبريمي السؤال، ممكن نفرض عليه انه يكون هذا السؤال اوبليغاتوار، معناتها الشخص اللي غيستقبل الفورمولير او الاستماره خصو يعمرو باش عاد يسمح ليه يصيفطو. وكاينه دوبليكي، الا بغيت ندوبل هذا السؤال بحال دابا مثلا شي سؤال كيشبه له لا من ناحيه الاختيارات دونك اللي او الطريقه ديال الجواب اللي غادي يكون عندي. دونك انا عندي هنا ريبونس كورت، انا بغيت البرينون حتى هو ريبونس كورت، دونك غادي ندير دوبليكي. فوالا هي ريبونس الفوق وعطيها نجمه حمراء. دابا غادي نمسح هادي وندير برينون.
فوالا تري بيان. دونك كيما قلت هو لاحظوا كيعطيني باش ندخل التصويره مع السؤال، حتى غادي تكون ريبونس كورت. دابا هنا دخلت لو نو والبرينون، غادي نصاوب واحد لا سيكسيون. فوالا دونك لا سيكسيون الاولى هي او لا روبريك الاولى هي اللي فيها انكيت سور لي ريزو سوسيو لو نون برينون. لا روبريك الثانيه هاد لا سيكسيون شنو غادي ندير فيها؟ نسولو مثلا على الكونيكسيون. تري بيان. دونك انا غادي نصايب سؤال تابع لهاد لا سيكسيون هادي. دونك السؤال شنو هو؟ quel type de connexion utilisez-vous؟ مثلا quel type voilà quel type de connexion utilisez-vous. دونك هنا نعطيني واحد لو بوين نحيدها، نعطيني de connexion utilisez-vous. Voilà très bien. donc شنو غيكون عندي هنا؟ غيكون عندي دي شوا مولتيبل، هما هاد لي كاز اللي دايرين. دونك غادي نكليكي على اوبسيون، غادي نختار مثلا 3 جي، نكليكي في هاد الاوبسيون الثانيه غادي نختار مثلا 4 جي. دونك فوالا دونك 4 جي، نكليكي نزيدو اوبسيون واحده اخرى نكليكي فيها، وغادي ندير ديما خصني نكليكي في لابارتي اللي بغيت يعطيني فيها الاختيار ويفي. ويمكن لي نزيد واحد لا لين فيها ديك اوتر، هي كنكليكي عليها معناتها يكتب له اوتر، ما كايناش شي طريقه اخرى باش كتكونيكتا. تري بيان. دونك دابا انا درت 3 ديال الاسئله، لاحظوا معايا مزيان سبقت لو نوع هاد البرينون. من هاد لي كاز هادو اللي عندي هنا، هاد السته يمكن لي نكليكي عليها ونكليكي عليهم ونديبلاسي السؤال. فوالا هاي ولات البرينون هي الاولى، فوالا باردون البرينون هي الاولى عاد لو نو. تري بيان. الوغ غادي نزيد سؤال اخر ولكن في سيكسيون جديده. داكوغ. دونك سيكسيون جديده معناتها هذا غيعطيه له بوحدو في لاباج باش يختار. غادي ندير سيكسيون جديده. ولا عطاني اون نوفيل سيكسيون ولكن عطاها لي الفوق. دونك باش نديبلاسيها غادي نكليكي على دوك 3 النقاط وغادي ندير ديبلاسي لا سيكسيون. فوالا دونك لا سيكسيون هذه اللي خرجت هي هذه. دونك كونيكسيون 3 نبرك على السهم ديالها الصغير هنا. فوالا ولات الفوق، ولات سيكسيون سون تيتر هي الثالثه. تري بيان. ندير انغوجيستري نتابعوا معايا، هي هنا نكليك عليها. فوالا تري بيان. الوغ غادي نمشي لا سيكسيون اللي تحت كاع نكليكي عليها. فوالا غادي نكتب مثلا جوستيفيكاسيون. تري بيان. غادي نكتب فيها سؤال واحد، غادي نختار هنا وي باردون دونك لو نور ديبلاسات، نرجع لبلاصتها. فوالا دونك عندي البرينون لو نون، وغادي نجي لجوستيفيكاسيون. غادي ندير هنا هاد لا بارتي اللي هنا ندير سؤال بوركوا مثلا. فوالا تري بيان. غادي نختار له هاد باراغراف باش يمكن له يختار، يعني يكتب شحال ما بغا. سي بون. دونك غندير عاوتاني سيكسيون جديده. فوالا تري بيان. دونك في هاد لا سيكسيون 4 غادي ندير مثلا غادي نختار نكتب ملتي ميديا. فوالا دونك غادي ندير سؤال مثلا quels sont les types de médias que vous consultez habituellement.
فوالا ندير علامة استفهام. تري بيان. دونك هنا غادي نعطيه عاوتاني باراغراف. دونك غالب الأحيان فوالا باراغراف. إلا بغيت ندير مثلا نسول على دات دو نيسونس داكوغ غادي نكليكي عاوتاني بلا ما ندير سيكسيون جديدة اللي الناس تكون منتمية نيت دوز مع هاد السؤال. فوالا مثلا ندير دات دو نيسونس. تري بيان. الوغ لا دات دو نيسونس شنو غنختار هنا؟ غادي نختار دات. فوالا سي بون. دونك نديرو حتى هو اوبليغاتوار. الوغ هنا شنو غادي ندير؟ إلا مشى حتى اختار باغ اكزومبل 3G او لا اوتر، مثلا الا اختار اوتر يعطيه جوستيفيكاسيون، ما اختارش ما غيعطيهالوش. دونك بالنسبه ليا في هذا السؤال غنكليكي عليه. هنا راه عندي واحد 3 ديال النقط هما نكليكي عليهم وغنختار accéder à une section en fonction de la réponse. لاحظوا مزيان دابا هنا شنو دار. alors 3G passer à la section suivante 4G wifi ou autre. alors 3G غادي نقول له يمشي للسيكسيون اللي فيها ملتي ميديا ماشي جوستيفيكاسيون. الا اختار 3G الا اختار 4G يمشي حتى هي ملتي ميديا. الا اختار ويفي حتى هي لا ميم شوز ملتي ميديا. اما الا اختار اوتر هنا غادي نقول له جوستيفيكاسيون. فوالا سي بون. دونك دابا انا الفورمولير ديالي راه تسالا. دونك هكا يمكن لي ندير الاسئله الاخرين وندوز دابا باش نبدل لو تيم. راه الفوق يكون عندي لو تيم. فوالا هو هنا. الوغ لو تيم غادي نختار اون ايماج. داكوغ. ندير العناوين ديال لو تيم هنا بحال دابا مثلا في هاد العناوين طرافاي ايكول مشيت اختاريت الصوره الاخيره مثلا كليك ونأكد الاختيار ديالي بالضغط على انسيري. من بعد كيعطيني لي كولور ديال لو تيم. ناخذ هاد الكولور مثلا كولور ديال لاغيغ بلون ناخذ هذا. ستيل دو بوليس ناخذ ديكوراتيف والفوق راه عندي ابليك. فوالا ها هو كيفاش ولا عندي دابا الفورمولير ديالي انكيت سور لي ريزو سوسيو. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نمشي دابا باش نصيفطو. فوالا اللي من غنصيفطو للشخص اللي بغيتو يعمر هاد لو فورمولير. دونك غادي ندير هيثم الله يساوي فوالا ما عرفوش. دونك غادي نكتبو نسيزيه. فوالا دونك هو بان كليكي عليه. دونك هذا هو الشخص اللي غادي توصل بالفورمولير اللي خصو يعمرو. الوغ لوبجي ديال المراسله غادي يصيفط ليه انكيت سور لي ريزو سوسيو ويعطيه ميساج je vous ai invité à remplir un formulaire. تيسولك واش بغيتي تفرض عليه يعطيك حتى الايميل ديالو باش يبقى عندك مسجل. بحال تما الا بغيت مثلا هاد لا بيرسون فوالا انه ملي يعمر الفورمولير يعطيني حتى الايميل ديالو. سي بون غندير اونفوي. دونك هو واحد شويه وغادي يوصلني وغادي تشوفوا الشكل ديالو كيفاش غادي يبان. فوالا هو وصلني الايميل كليكي عليه. ها الانترفاس اللي غتعطي غيعطيه واحد لاكاس كبيره مكتوب جو فوزي انفيتي ا رومبليغ ان فورمولير. العنوان ديالو انكيت سور لي ريزو سوسيو. نكليكي على رومبليغ لو فورمولير. دابا غيدخلني الباج ويب. فوالا كيفاش تبان. هادو اللي بالحمر اوبليغاتوار. ادريس ايميل ما كتبتهاش هو دخلها. ولاحظوا عطاني غير لا بروميير سيكسيون. دونك نعمر هاد لا بارتي الاولى مثلا غادي ندير ايميل @gmail.com مثلا. تري بيان. في البرينون غادي ندير مثلا برينون. غنجي لو نون غادي ندير لو نون مثلا. غندير سويفون. هو دوزني لا سيكسيون الثانيه. هنا على حسب شنو غادي ندير في الاختيار. لاحظوا غندير مثلا 4G ندير سويفون ما عطانيش جوستيفيكاسيون. لاحظتوها. نمشي نبدل الاختيار ديالي مثلا سويفون. نختار اوتر مثلا. عطاني باش نكتب مثلا غادي ندير فيبر اوبتيك. وغندير سويفون غادي يسولني بوركوا. شتي
هذيك ما عطاهناش قبيلات لان حنا اللي حددنا له بان هذا السؤال ما يدوز ليه حتى يكليكي على اوتر. جوستيفيكاتيف غندير بلو رابيد، فيبر اوبتيك بلو رابيد. سويفون. فوالا دونك غادي يعطيني لي ميديا اللي كتخدم بزاف، مثلا كنشوف لي فيديو مثلا. دونك هنا التاريخ، دونك غادي ندخل التاريخ. فوالا دونك انا ساليت دابا لو فورمولير ديالي، كتبقى لو بوطون فيه انفويي، كليك عليها. شكون غادي توصل به؟ غادي توصل به الشخص اللي صايب الفورمولير. فوالا دونك كانت هذه الطريقه باش نصايب واحد الاستماره الكترونيه في جوجل. كما لاحظتوا الانترفاس ديالو سهله ما صعيبه شيء، وكيسهل علينا باش نوضعوا الاسئله ونحددوا الشكل اللي غتكون عليه الاجوبه. شكرا على المتابعه، كنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.